يمكن داك المستقبل اللي خايف منه انت ما كاينش فيه. هذا ملخص اش طاري في العالم هاد الايام، بدءا باعصار بدا من اليونان وضرب ليبيا وراه حاليا متجه لمصر، مخلف وراه غير في ليبيا اكثر من 100,000 مفقود واكثر من 10,000 وفاه، وزلزال المغرب اللي تجاوزوا ضحاياه 3000 فقيد، بحصيله تقريبية كتجاوز اكثر من 20,000 وفاه غير في 3 ديال الدول في ايام معدودة. ومن هاد 20,000 كانوا ناس بحالنا كيخططوا للدخول المدرسي واش نديروا ورا الباك والخرجه ديال ال week-end، وكاين اللي مخطط يبدا يحفظ القران ويرجع صلته مزيانه مع الله، وكاين اللي بحالنا كيقول خلي تنكبروا ونتوبوا مالنا اش زربنا. وفي لحظة طلعوا كلهم لدار الحق وقامت قيامتهم عند الله عز وجل. وهنا ما كنقولكش ما تعيش الدنيا وما تحلمش، لا، عيش وطمح وخدم، غير ما تنساش اهم قاعدة هي انك مجرد ضيف في هذه الارض، وما على الضيف الا الرحيل، وغترجع لدار الحق حتى انت. فدي معاك شي حاجة تنفعك، ولو على الاقل غير ما تقطعش الصلة ديالك بالله عز وجل، شد غير في صلاتك، راه والله الدنيا ما دارنا، والموت ما غيتسناكش حتى تستقم، لكن استقم انت وتسنى الموت، حيت اللي قبض هاد الاكثر من 20,000 في لحظة قادر يقبضني ويقبضك في لحظة، لكنه امهال من الله، عسى ان نتوب ونرجع قبل فوات الاوان. علمنا يا رب انه ما نزل بلاء الا بذنب وما رفع الا بتوبة، اللهم ان ارضك ضاقت علينا بما رحبت، فاللهم تب علينا لنتوب، اللهم تب علينا توبه نصوحا، وطهرنا بها جسما وقلبا وروحا، واكرمنا بما تكرم به عبادك المحبوبين، واعف عنا بجميل عفوك ولا تجعلنا من المحرومين، وان قرب اجلنا فارزقنا حسن الخاتمة ورضاك يا الله، واجعل اخر كلامنا من الدنيا لا اله الا الله.